السلام عليكم. اليوم عندنا عمل بيتزا بالشوفان مفيدة للدايت ونقص الوزن. وهسه نضيف شوفان، وانتم اذا تريدون كمية عادي. هاي الخاشوقة الاولى، هاي الثانية، هاي الثالثة. وهسه نخلي 3 بيضات على عدد الشوفان. هاي الثانية، هاي الثالثة. وهسه نضيف ملح حسب الحاجة، شوية فلفل أسود. هسه هنا عندنا طاولة خليناها على النار، وهسه نضيف عليها مسحة زيت. وهسه نضيف البيض والشوفان. وهسه تسووه بهذا الشكل، تضيفون عليها شرائح فلفل. وهسه نضيف الطماطم ونضيف عليها شرائح زيتون. وهسه نضيف الجبن. وهسه نخليها على نار ناصية، وهسه نطبقها. هسه هنا كملت عندنا أطيب وأسرع بيتزا بالشوفان. هذا هو الشكل النهائي. لا تنسونا باللايك والاشتراك، وأريد تفاعل حلو. هذا هو الشكل النهائي.